السلام عليكم أيها الحضور الكريم، السلام على الشهداء وعلى آباء الشهداء وعلى أمهات الشهداء جميعا ورحمة الله وبركاته. اقتل سكوتك فالسكوت تخللك، واطلق سراحك لا تخف فالأمر لك، قل ما تشاء فبالسكوت متاهة، والحر لا يهوى المتاهة لو سلك. جفت ينابيع السكوت وأنت من أهديت للثأر المؤجل جدولك، فخرجت للدوار تعلن ثورة وأثرت إعجاب الكواكب والفلك، ورفعت كفك بالورود مطالبا، والموت ساعتها أتى واستقبلك. أنت السؤال وما لقيت جوابه سببا، ولم أر في المدى من عل لك. تهموك مجنونا بثأرك ما دروا أن الجنون بثأره قد عقلك. سجنوك كي تحيا كعبد صامت، والقيد ألهمك القيام وأشعلك. قد حاولوا أن يسلبوك كرامة، والله في أرض الكرامة سللك. قررت سحق الذل حرا شامخا، يا شعب من نحو الكرامة عجلك. هذا المدى كل المدى، عجبي أنا لصمودك الأخاذ كيف استحملك. إسقاط حكم أو تنحي حاكم، قل لي بربك أيهم من أذهلك. في غارك المكبوت ثأرك الإله بدون وحي أو رسول أو ملك، فرأوك كالصبط الحسين بكربلا، والشمر جاء إليك بغضا جدلك. ضربوا نساءك والنساء تزينبت، فصرخت عباسا وظالمك انهلك. وخرجت فردا واحدا نحو العدا، وأتى أبو سامي فثار وكملك. وكأن قنبرك الشهيد منعم، وكأنه للحور مدحا بجلك. فاعزف مماتك للخلود، فاعزف خلودك للملا أغنية ترمي الضياء بعزة فوق الحلك. وافتح مداك بعزة وشهامة، قاوم إذا جاء العدو وعرقلك، قاوم إذا جاء العدو وعقفلك. أنت الإباء وللإباء قداسة، والله فيها باختيار خولك. قم لا تخف طالب بحقك عازما، قم كلما جاء الحقود وعرقلك. دع عنك لفظ المستحيل، أما علمت الله يا شعب الصمود تكفلك. فاكسر قيود الصمت وازأر هائجا، واطلق سراحك راغما فالأمر لك. في ذكرى الشهداء يجب أن تكون هنالك رسالة يجب أن نوجهها للجميع. اللي يحيي ذكرى الشهداء والله ما يخسر، وكل الشعب منصور دام الوفا يحضر. الثورة ساحل هم بس يلامس الماي، والماي احنا والقوي يثبت فكر راي. اللي ينقلب باراء مره رايح او جاي ما يخدم الثوره ابد، وخلي يتعذر. واجبنا نطلع بالعزم نسوان ورجال، نقول حقنا وما نهاب حروب
وهوال لا نصمت وتشمت على سكتتنا عذال. هذا الشهيد بكم، هذا الشهيد بكم يريد اليوم يثأر. لا يحكي واحد عن خطأ صار وبلانا وبس ينتقد، لكن يظل واقف مكانه. نحتاج وقفة وصوت ونأدي الأمانة، ترى الشهيد يسايلك ساعة المحشر. قدمت لك دمي وحياتي وروحي أعطيت، عفت الأهل كلهم لشانك أمي والبيت، سويت كل شي انت لي، شنه اللي سويت؟ ظنك عليه ترد؟ لا والله ما تقدر، ساكت ما تدرش صار، تعتب تالي على الناس. دام انت ما تسعى ولا تمتلك مقياس، خلي السياسة حق اهلها وقوي الاحساس. الاحساس ميت داخلك، لا خير لا شر، دم الشهيد يريد ثورة بداخل نفوس. وانتو مثلكم يا الحضور ترفعوا الروس، خلنا جميعا عالظلم والظالم ندوس. من نتحد لو قلة تالي نصير اكثر، خلنا نأدي الواجب بوقفتنا كلنا. شنه اللي يصير بيوم لو مرة اعترضنا؟ لو ننسجن او ننذبح او يجري دمنا، تعتقد اللي استشهد بموته تهور؟ بحميد والمؤمن فدوا الروح والدم، كل منهم بهالموت بيثارة تقدم. لجل الوطن ماتوا قبل موته تألم، مثل البطل فيه افتخرنا عيسى قنبر. لازم شهيد الدين والموطن نذكره، ويحق خذاه الغير تالي ما نخسره. وقفتنا عالحق يا عزيزي أسمى ثورة، وليحيي ذكرى الشهداء والله ما يخسر. وليحيي ذكرى الشهداء والله ما يخسر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأفلح من يصلي على محمد وآل محمد.